Okay، انا احمد عبله اسمي، صاحب page Beirut Billionaire. بسال كل شيء، كل حدا عنده luxury car او كل حدا عنده شيء فخم بحياته. بدي اسالك سؤال بس، what do you do for living؟ هلا هي صراحة كان في حدا اسمه دانيال ماك برا لبنان بامريكا، هو بيعمل هذا ال content، so انا كنت احبه وبتابعه كثير، so قلت ليه ما في حدا بالعالم العربي بيعمل هذا الشيء. بلشت اول فيديو واثنين وثلاثة، ولقيت في تفاعل مع الناس، و plus انه انا حبيت ارجي صوره حلوة على لبنان. What do you do for living؟ قاصد نصب بافريقيا وجاي. عن جد عم تحكي هلا؟ ليه بدي اكذب عليك؟ اول حدا بشوفه صريح هيك بحياتي. ما فيني بقى فوت على افريقيا وهيدي هي عملنا مصرياتنا. ضوي على القصص الحلوه، ضوي على قصص ال luxury. What do you do for living? I own a car dealership. اليوم بدك تطلع لي؟ انت عم تلعب علي صح؟ وين ما روح بدك تطلع لي؟ قلقتني خيي، انا عندي اجار سيارات، هو عنده بيع سيارات من المصنع للمستهلك. ابو علي يا ابو علي، بنقول له روح يا كبير. صرنا طبقتين بلبنان، طبقة فقيرة وطبقة غنية. بس كمان انا عم بعطي مثل ما بيقولوا نفس للطبقة الفقيرة، انه اذا بنشغل عقلنا بنوصل لوين ما بدنا. So what do you do for living? I'm a princess. I don't work. اوه نيالك، thank you. كيف من وراء اجوبة الاغنياء اللي بيجاوبوني اياهم فيهم يتعلموا منهم الطبقة الفقيرة، وانا منهم يعني. Nice car. What do you do for living? قاعد على مصرية بيي ماشي. ما بتشتغل؟ ما بشتغل. Okay. انا الجول تاعي اساسا اني اوصل للتمثيل. اسالك سؤال بس، what do you do for living? بنت وزير. هلا انت عم تمثل مع الناس لا يعني؟ لا لا ابدا، لا لا ما تفهمون هيك ابدا.